يا مساء الفل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بكل صحة وخير وسعادة. ابتدينا نسخن دلوقتي شوية اهو، وعاوزين بقى اللايك والشير والكومنتات ونرجع نسخن تاني عشان في شغل عالي قوي جاي. تعال اوريك بقى دلوقتي اسرع موبايل بيشحن في العالم، ريلمي جي تي 3. شركة ريلمي من الشركات اللي انا بحبها لانها بتقدم اجهزة قوية مع تكنولوجيات عالية مع اجهزه بنسب اعطال قليله جدا، وده بيكون مهم للمستخدم ان هو لما يجيب موبايل يبقى موبايله هيقعد معاه فتره طويله، لان الموبايلات ما بقتش رخيصه دلوقتي. الجي تي هي الفئه اللي ريلمي بتخاطب بيها الشباب، وبتتكلم في ان الفئه دي هي فئه الجيمنج وكل حاجه، وبتديك سعر كويس مع امكانيات فلاجشيب، وده يعتبر الفلاجشيب بتاع ريلمي. التصميم هنا من الحاجات المبهره جدا في الموبايل، اولا من حيث شكل الكاميرات اللي جاي في فريم عريض، وبعدين جواه فريم صغير في الكاميرتين الرئيسيتين وفريم صغير في الكاميرات، وهتلاقي في الجنب الار جي بي اللي بينور طبعا مع استخدام الشحن، وبيديك علامات وحركات كده جامده جدا، وده كمان بيديك شكل للبطاريه كده. بصراحه تصميم الظهر شيك ومبهر وحركات كده. بحب الموبايلات اللي يبقى فيها لمسه ابداعيه، يعني يديك كده اي حركه تحسسك ان انت مختلف، وده كويس قوي. ريلمي بتحاول تلعب في الحته دي. بصراحه قعدت فتره بتنزل موبايلات شكلها فيكسد جدا، ولكن دلوقتي بصراحه بتنزل موبايلات مبهره في التصميم. التصميم الامامي جاي بحواف رفيعه جدا مع الكاميرا اللي جايه في نص الموبايل بالظبط. شكل الموبايل من قدام يعتبر هو شكل الموبايل العادي، ولكن الظهر اللي هو بيبقى ظاهر فعلا شكله تصميمه مختلف. الشاشه هنا تعتبر من نقط القوه جدا في الموبايل، فدي شاشه اموليد 1 بليون كلر 144 هرتز اتش دي ار 10 بلس مع 1100 نتس، بتوصل ل 1400 نتس في البيك، وحجم الشاشه هنا هو 6.74، وكثافة البكسلات 451 بكسل في البوصة الواحدة، يعني بتتكلم في موبايل تقريبا كواد اتش. الشاشة هنا بصراحة عظيمة جدا. الشاشة هنا مدياك كل حاجة، 144 هرتز ريفريش ريت للناس اللي غاوية جيمنج هتبقى جامدة جدا. التحرك وسرعة الاستجابة بتاعت الشاشة جامدة بشكل مش طبيعي. درجة السطوع هنا بنتكلم انها داخلة على الكواد اتش دي، فهتاخد تشبع الوان ودرجة الوان عالية جدا فعلا، سواء في الجيمز او المحتوى او ان انت بتعمل اي حاجه على الموبايل. الشاشه هتبقى خاطفه عينك، هتبقى مبهره بالنسبه لك. فهنا الشاشه تقدر تعتبر انها فعلا جي تي، شاشه مصممه او معموله للناس اللي عاوزه ابهار او الناس اللي غاويه استخدام جيمنج او الحاجات دي. الشاشه هنا من النقط القويه جدا في الموبايل. الموبايل بيجي باندرويد 13 مع واجهه ريلمي يو اي 4.0، الواجهه الاقوى من ريلمي، واللي طبعا فيها نسبه ثبات عاليه جدا، والتحديثات بتلاحقها دايما. هنيجي بقى للمعالج اللي هو نقطه القوه اللي هيخدم على الشاشه اللي احنا لسه متكلمين عليها، وهو كوالكوم سناب دراجون 8 بلس جين 1. المعالج اللي مش هيقول لك لا في اي حاجه، اي لعبه هتلعبها مع اعلى فريم ريتس مع كل حاجه هتلاقي المعالج بيسد معاك، ومعالج طبعا في الاداء العادي هتلاقيه بيسد معاك بشكل كبير، ولكن للناس الجيمرز المعالج ده هيكون طياره بالنسبه لي. فعلا الموبايل كان بالنسبه لي ابهار في الاداء مع الشاشه، لحد كده الجزء ده كان عالمي بالنسبه لي. الموبايل بيجي باكتر من ذاكره، عندك ال 128 مع 8 جيجا رام، وبيوصل لحد ال 1 تيرا مع 16 جيجا رام. بيدوا اختيارات كتير جدا ما بين ال 12 جيجا رام لحد ال 16 جيجا رام، ومن اول ال 128 لحد ال 1 تيرا، وده يعرفك انك واخد موبايل هم عندهم ثقه فيه. ال 1 تيرا دي ما بتنزلش الا في الاجهزه الثقيله، فمعنى كده ان هو مديك موبايل بيوصل ل 1 تيرا، وهو نفس الموبايل اللي هتجيبه لو خدت ال 128. هنا فرق الذاكره، يبقى انت واخد موبايل جامد ويستحمل الشغل ويستحمل الاداء، وهيديك اداء للجيمرز عبقري. ونوع الذاكره هنا كمان هو يو اف اس 3.1، اللي بيعتبر نوع ذاكره تقيل ويتحمل اي حاجه، ويقدر فعلا يديك اداء قوي جدا. نيجي بقى للكاميرا. كاميرا اساسيه هنا 50 ميجا بكسل مع فتحه عدسه 1.9، والكاميرا الثانيه دي علشان الالترا وايد. اما الكاميرا الثالثه هي 2 ميجا بكسل، ودي بتكون مايكروسكوب. وهنا برضو ما حبش يحرمك من حاجه، واداك عدسه مايكروسكوبيه اللي موجوده في موبايلات الفلاجشيب، فهنا هو بيحاول يديك كل حاجه في موبايل واحد. كاميرا السيلفي هنا هي 16 ميجا بكسل، وبتصور برضو تصوير وايد. عندك هنا الفيديو بالكاميرا الخلفيه بيوصل لحد 4K 60 فريم في الثانيه، وفي الكترونيك ايمج ستابلايزيشن،
وبكاميرا السيلفي بيكون 1080، وبرده في الكترونيك ايمج ستابلايزيشن اللي هو المثبت الالكتروني اللي بيقدر يخليك تصور صور بدون اهتزاز. اداء الكاميرا هنا تقدر تديله لحد 80%، وتعتبر الكاميرا من الحاجات القويه جدا في الموبايل. طبعا هو مش موبايل مخصص للتصوير، هو الموبايل مخصص للناس اللي عاوزه تفرج بموبايلات، ولكن اداء الكاميرا فعلا برضو كويس. وهنا النايت مود بتاع ريلمي عالمي، يديك اداء كويس جدا فعلا في تصوير الليل وفي تصوير الصبح. طبعا زي ما قلنا كل الموبايلات تقريبا بتدي اداء كويس، بس هو فعلا بيديك تفاصيل وتشبع الوان. فعلا هنا الموبايل ككاميرا تقدر تعتمد عليه، مع الخلطه بتاعته دي هيكون فعلا معاك موبايل جامد. طبعا الاداء العام للموبايل كويس جدا، سواء التعامل مع المستشعرات او كده. وهنيجي للبصمه اللي هنلاقيها اندر سكرين او اندر ديسبلاي فينجر برنت، بصمه شاشه. ادائها كويس وبتستجيب من اول لمسه، وبتديك شويه حركات كده في الانيميشن، شويه حركات ولعب كده لطيف جدا. واقدر اقول لك هنا ان البصمه يعتمد عليها. مستشعرات الموبايل زي ما بقول لك كل حاجه شغاله زي الساعه. نيجي للنقطه بقى الاقوى جدا، وهي البطاريه مع الشحن. الموبايل بيجي ب 4600 ملي امبير بطاريه، بتشحن بسرعه 240 واط. ال 240 واط دول حضرتك هيخلوك تشحن الموبايل من 0 ل 100% في 10 دقايق، ولو حبيت تشحنه بق واحد كده 5 دقايق اللي هو لحد ما تشرب ميه، الموبايل هيشحن معاك 50% في 5 دقايق. ده بصراحه اداء صاروخي، وانا شايفه ميزه مهمه جدا. ويمكن دايما كان في سؤال بساله، تاخد بطاريه كبيره ولا شحن سريع؟ خليني اقول لك هنا انك واخد بطاريه كبيره مع معالج بيحافظ على الاداء مع الشحن السريع، فهنا الموبايل ده انسى انك تحس انه بيوم. حته ال 144 هرتز ريفريش ريت لو شغلتها انا معاك انها هتقلل البطاريه، بس انت لو اتكلمنا انك بتستخدم الموبايل 5 ساعات سكرين اون تايم وبتشحن الموبايل بعد كده في 10 دقايق، فانت 10 ساعات شحنت الموبايل 20 دقيقه. انت متخيل ان في موبايلات اصلا بيقعد معاك 10 ساعات وبتشحنه مره واحده هي بتكون مثلا 45 دقيقه لساعه؟ فهنا طبعا دي نقطه ثوريه في عالم الشحن، انك تقدر تاخد الموبايل بالشكل ده. خليني كمان اجاوب على سؤال ناس كانت بتسال، هل الموبايل الشحن السريع قوي بسرعه ده بيفضى بسرعه؟ الكلام ده مش كلام سليم ولا كلام علمي. الموبايل هيقعد معاك زيه زي اي موبايل اتشحن بشحن عادي، ومش هيأثر على البطاريه. وممكن نقول هيكون الفرق مثلا 10% ما بين الموبايل اللي بالشحن السريع. بس انت هنا فعلا دي ميزه مش هتحس قيمتها الا لما تستعمل الموبايل. الموبايل بالنسبه لي شايفه طفره للناس الجيمرز اللي عاوز موبايل متكامل، واخد فيه كل حاجه، شحن، كاميرا، شاشه، اداء، ذاكره، واخد تجربه او خلطه متكامله. الموبايل فعلا من اكتر موبايلات يمكن في 2023 اللي جربتها وحسيت فيها بطفره في حاجات كتير قوي، ويمكن اهمها الشحن. بشكركم، يا رب ما اكونش طولت عليكم. ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، ولو عندك اي استفسار سيبولي في الكومنتات، واشوفكم في فيديوهات جايه. سلام.